السلام عليكم الاخوان، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. وانا خدام على projet جديد اونلاين، والدري اللي خدام معايا كيقاد design، خططوا الامور كيفاش كيكونوا. طاحت عليا فكرة ندير لكم فيديو في يوتيوب على هاد المعلومة هادي. بزاف ديال الناس فاش كيبغي انه يبدا واحد ال projet جديد اونلاين كيبدا كيفكر فيه بزاف، وكيفكر في اللوغو اين لون غيكون، كيفكر في الشكل اين لون غيكون، السميه، تولي تيفكر في شي حوايج اللي هما ما كيلعبوش دور كبير في البدايه. من بعد كيتبدلوا، حيت حتى واحد ما بداها كيف هي، يعني حتى واحد ما بداها واعرة من الدقة الاولى. فكلشي كيبداها بشوية وكيبدا كي modifier فيها مع المده، حيت الدماغ ديال الانسان كيكون كيفكر مزيان وكيكون كيحلل وكيوصل لقرارات اللي هما مزيانين في وسط ال processus ديال الخدمه، ماشي قبل. ملي كتكون كتفكر قبل فكتكون كتخدم بالعقليه ديال المدرسه. شنو كتقول لك العقلية ديال المدرسه؟ قبل ما تجي الامتحان préparer ليه. في العقلية ديال ال business لا، دخل الامتحان وتقاتل عليه وتعاون مع الناس. يعني انا هنا انا designer وواعر design وهادشي هذا كامل، ما غاديش نقول لا لا خاص هادي خاص لا لا، غادي نتعاونوا باش نقدروا نوصلوا لواحد الحاجه. ماشي بحال في المدرسه، الا تعاونتي كتسمى غشيتي في وسط الامتحان، كتسمى غشيتي الا تعاونتي. في ال business لا، غادي نستعانوا باحسن واحد كيدير design، غنستعانوا باحسن واحد كيطلق ال ads، غنستعانوا باحسن بنات كيعرفوا ي confirmer يو، غنستعانوا بهاد الامور هادو كاملين. يعني اجوا معايا تشوفوا الخدمة كيفاش كتكون. يعني غادي نستعنوا بهاد الامور هادو كاملين باش نقدروا نديروا واحد ال produit ولا واحد ال service اللي هو واعر واللي هو vraiment غادي يقدر انه ي provider la valeur ajoutée للناس. كما كتشوفوا معايا هنايا ال confirmation، يعني كاين بلاصة ديال ال confirmation غنستعنوا باحسن بنات، كاين بلاصة ديال ال design غادي نستعنوا ب designer اللي غادي يقاد لنا الامور. ولكن ماشي ضروري ان داكشي يكون perfect في الاول. فحتى البنات ملي غادي نحطوا لهم واحد السكريبت ولا غادي نحطوا لهم واحد الحاجة باش انهم يقراوها على الزبون، فما غاديش خصها تكون perfect. كيخصهم انهم يعيطوا، يتوكلوا على الله، ومن بعد كنوليو نشوفوا الاعتراضات اللي كيكونوا من طرف الزبون، فين هما المشاكل، كنوليو كنعالجوا دوك المشاكل، كنوليو كنديروا واحد ال meetings كل عشية باش كنشوفوا واش vraiment الامور غادي مزيان ولا فين كاين المشكل، وكنحاولوا نحلوا هاد المشاكل هادو في وسط ال processus، ماشي قبل. متفقين؟ قبل غير كنحطوا، ولكن في وسط ال processus وحنا كنخدموا تما فين كنوليو كنحلوا المشاكل ديالنا، وكتلقى راسك انها كتزيد لقدام شوية بشوية بهاد الطريقة هذه. donc هادشي اللي انا استفدته من خلال التجربة ديالي البسيطة في هذا المجال هذا ديال خصوصا في التجارة الالكترونية والعمل اونلاين، انه ما تكونش كتفكر بزاف قبل، تكون كتفكر في الوسط ديال الخدمة ديالك انك كتقاد الامور. فالبنت اللي هي manager على البنات ما دخلاتش ك manager، دخلات كوحده فقط كت confirmer. البنت اللي هي مثلا كدير follow up ما دخلاتش كوحده كدير follow up، دخلات كوحده كدير support. من بعد كتولي كتشد كل واحد وكتعطيه الدور اللي هو غادي يناسبه، يعني في الوسط ديال الخدمه. donc هذه هي النصيحة ديالي، دائما دخل وخلي عقلك يخدم في الوسط، وهكا غادي توصل نتائج اللي هما مزيانين.